السلام عليكم المتابعين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كدايرين مع الصحه؟ كنتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال وصحة جيدة وانتم كتشاهدوا معنا هذا الفيديو. تحية لكم المتابعين داخل المغرب وخارج المغرب فيما كنتوا، اللي خطاكم علينا. البوله جات فوق مني المتابعين، ساده ليا عينيا. فشكرا لكم المتابعين على التعاليق ديالكم، على اللايكات، على ال partage، على اي حاجة كديروها على قبلنا، فالهلا خطاكم علينا يا المتابعين ديالنا. خوتي العزاز، هذا الفيديو متغير على باقي الفيديوهات. في هذا الفيديو هذا خصيصا المتابعين ديالنا اللي كيبغيونا، اللي متبعينا في يعني كما تيقولوا في السراء وفي الضراء. لما تكونش محتاجه تكون تالفه كاع الحجره. والله الا المتابعين دابا راه عرفتوا شنو؟ هذا الفيديو كنصوروه في الليل، عرفتوا علاش؟ والله الا راه دابا وقيلا راه شي 12 ديال الليل وعاد انا نط كنصور هذا الفيديو، حيت المتابعين يعني انا راه عايشه حياتي كما كيقولوا. سكتي رازا. هذا الفيديو المتابعين انا راه عايشه في حياتي يعني، وبنادم راه جالس كيتنابح، يعني ما كما عارفيني انا ما كنسكتش، ضروري الا شفت شي حاجة يعني ما كنصبرش، وضروري كنبغي نهضر وضروري كنبغي نرد، واخا راني ساكته على بزاف ديال الحوايج اللي الوضعية ديالي ما كتسمحش ليا باش نتجاوب مع بزاف ديال الكمامه. كان عندي عائله، عندي بزاف، ما كنقدرش نهبط من المستوى ديالي ونخرج نتواجه معاهم. فهاد الفيديو المتابعين جايين غنشرحوا لكم بزاف ديال الحوايج. اختي، جايين غنشرحوا لكم بزاف ديال الحوايج. درتو عنوان mais شفت بزاف ديال النبيح، بزاف بزاف، وبنادم غادي باقي خدام. يعني تتقولي بنادم غيحشم، بنادم غيمرق، ولكن كتلقاي بنادم غادي باقي زايد خدام بيك. فغنسكت لكم الحجرة انا اليوم ان شاء الله يا ربي. بالنسبة اللي كيديروا التصاور اللي سبحان الله العظيم، عاوتاني غنضحك، واخا كنتقلق كنضحك. وليتو خدامين اختي بينا، واش طلعتونا اختي؟ ولينا حنا كنحطوا الفيديو ملي حنا لا شيء وعائلة يعني ماشي هي هذيك. ما يحسنش لكم الشرف باش تهزوا لينا التصاور ديالنا وتحطوهم، تهزوا الفيديوهات ديالنا وتعاودوا تخدموا بيهم، تهزوا اللايفات ديالنا وتعاودوا تخدموا بهم. ياك حنا خايبين، ما مزيانينش، معديين، ما كنسواوش، فما كانش خاصكم تهزوا الفيديوهات ديالنا وتهزوا وتهضروا علينا اصلا. شوفوا حنا كيما كنهضروش عليكم، عايشين الحياة ديالنا وانتم كتغليو، ما كتنعسوا لا ليل لا نهار. المهم تحية للقنوات اللي قايلين فينا كلمة الحق، كلمة زوينه، تحية ليهم، تحية للمتابعين ديالنا. في هذا الفيديو المتابعين غنقول لكم بان ما نقولش لكم ما كاينش اخطاء، كاين اخطاء المتابعين، ولكن خير الخطائين التوابون. وانتم كما عارفين حنا قلبنا ابيض، ما كنحقدوش، ما كنديروش بزاف ديال الحوايج. فهاد الفيديو هذا عرفتوش علاش؟ حيت بزاف ديال الكذوب تحط وخلينا بنادم كيخدم، ولكن جات الساعة اللي نوقفوا هادشي، جات الساعة اللي غنوقفوا هادشي، حيت يقدر بنادم يكون غلط، بنادم غلط ياكو ويقدر. المهم نتوما كملوا مع عقلكم، انا ديما انا تنبدا وانتم تنقول لكم كملوا، ولكن بنادم ملي كيتوصل واحد الساعة وكينفي فحنا غنتيقوا وما غنديروش، فهمتونا المتابعين؟ فما نخليوش هذيك الكلاب الضالة اللي باغيين يفركتوا العش وكيبغيو يتفرجوا غير. سبحان الله العظيم، المراة مجوجه كيديروها مطلقه، المراة مطلقه كيديروها مجوجه، المراة مع راجلها وما كيديروها راه مطلقه. القنابل القنابل شحال نتفرقوا عليكم ان شاء الله. فانا اليوم غنفرقع لكم هاد القنبوله على وجهكم ان شاء الله، باش غدا ان شاء الله في الصباح ما تلقاو باش ديروا لا لايفات لا فيديوهات. سيروا قلبوا على شي حاجة اخرى اللي ما ديروا، ما حنا بزاف عليكم وما توصلوناش. لا الا تعايرونا حنا ما توصلوناش، الا تعايروا ولادنا ما توصلوهمش، الا تعايروا غنقول اصلنا راه اصلنا اصلا هو اللي وصلكم خشاكم بيناتنا. هادشي اللي غنقول لكم اصلنا، واني اصل با ماشي هو اصل امي، حيت اصل امي الله يخليها سلعه هو اللي دخلكم بيناتنا، كتاكلوا الفلوس على ظهرنا. المتابعين العزاز الغاليين ديالي، دابا غنوريكم واحد الشخص اللي لا السي اللي في فرنسا، لا اللي المهم هاد الخشبيش كاملين الاعداء ديالنا اللي كتسناوهم. اختي قال لك غادي يطلع معاهم، حنا وتتسنيتو عييت، تسنيتو عييت، والله القسم عييت المتابعين ما نتسنى. اختي قال لك غيطلع غيطلع غيطلع، القنبوله كطيب قريبه تفرقع القنبوله دي، عييت ما نتسنى. تنقول اليوم تخرج القنبوله، اليوم تخرج القنبوله، والقنبوله اصلا عايشه معايا، هو القنبوله ما بغاش تخرج، لا ما نخرجها لكم انا. تعالي القنبوله حدايا، تعالي يا اختي حدايا، تعالي واختي بلاتي اسمح لي هو المتابعين. ايوا اختي القنبوله ما بغاش تفرقع عليهم هما، غنفرقع حالكم انا. صافي المتابعين. خير الخطائين التوابون، خير الخطائين التوابون، خير الخطائين التوابون. هذا هو اللي كاين اختي. وحنا بلاتي قنبوله قعدي تم ندير لهم داك بحال لا العروسة شكون داها ما شكون داها. حنا عندنا وليداتنا ما شاء الله علينا يا ربي وشبيبه وحرام يا رسول الله، وعندنا تبارك الله العزري اللي ما غيبغيشنا شي حاجة خايبة وما غيبغيشنا المضرة. وهي ديك المتابعين القنبوله كتقول لي راه داروا لنا شي حاجة، القنبوله كتقول لي داروا لنا شي حاجة. سمعتوا المتابعين؟ فشكرا للناس اللي دخلوا بخيط ابيض، لا من العائلة ديالي، لا من العائلة، لا من الاصدقاء، لا من اي واحد قال كلمة زوينة فينا وما ما بغاش يفركت، يعني دخل تيقول الكلمة الطيبة اللي جمعت. مثلا واخا يكون الغلط المتابعين، بنادم كاين في داك الغلط وكيقول كلمة زوينة اللي غادي يصلح بها الجره، ماشي اللي كيخرج وكيبقى واي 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 ويني ويني. زيد اختي حدايا، زيد اخويا، انا نسيت بغيت نوريهم القنبوله حيت دابا هما تيقول القنبوله القنبوله. ها القنبوله خوتي، ها هي غطردك كي داير هذاك. متابعين، ها القنبوله اختي، وهبط اخويا، جيتيني طويل وجيتي طويل اخويا. عندكم ما تصوروا. السلام عليكم، السلام بعدا اخوتي، اختي راه ما تعرفش يهضر. قلبي دارني على ذاك كافي هذاك، الا كنتي انت قنيطري واجهني، تلاقينا وياك. وا قال لك برا السي، وا قال لك برا، قال لك عايش برا الكريديسه، ملي تلاقيت معاه في المحكمة كاع ما هز العين، كاع ما هز العين فينا. ولكن لا تلقيتك دوزاش لك ان شاء الله، هضر مع راسك، ولكن نهار اللي غنتلاقاك انا نتحاسب معاك. حيت انا تحية للمتابعين ديالنا. بلاتي، حيت انا المتابع راه ما مفرجاش شنو مقول وشنو مديور، هذا اللي راه مفرج كان في القهوة. المهم راه سابع هاد كافي الزمر ولا شنو واش تيقول. اي واحد راه كيتناقش كيتدابز، اي واحد كيدير، ولكن ما عندك ما تصور مني انا. انا كنتي راجل واجهني، انت هو قنيطره، فهمتيني، واجهني ونوريك هاد برا فين تتعيش انت. والسي اللي في فرنسا اللي قالت غطلع معاه مداخله، هذاك الشيء ما كاينش. خداو النمرة ديالي في الواتساب، طلعوا التصويره ديالي من الواتساب صافي وبقاو كينشروا فيها، ما عندكم ما صورتوا حتى شي حاجة، فهمتيني. انا ما كندخلش في هذا الشيء هذا، ولكن نتوما خليتونا فين نهضروا، واللي بغاني انا مرحبا. تحية للمتابعين. المتابعين، دابا هوايا هذا غا دار واحد الغلط المتابعين، هذا دار واحد الغلط. انا نقول لكم اللي كاين وانتم عارفين اش كنقول لكم. انا دار غلط المتابعين، هذا دابا كيمشي كيتبقى يتفرج في اليوتيوب، ملي كيجلس في القهوة كيبقى يتفرج. انا ما كنتش عندو، ياك نتوما اي مرة في المغرب ما كايناش المتابعين اللي ما كتناقش مع راجلها، ما كايناش اللي ما كتوصلش للطلاق. سد باب، سد باب. ما كايناش اللي ما كتوصلش للطلاق وكترجع، ما كايناش اللي كتوصل واخا حتى الجلسة الاخرى، واخا حتى تيخرج الطلاق يمشيو غيكتبوا عند العدول وكيتراجعوا. فما كايناش هذه، وما كايناش اللي ما كتخاصمش. حنا اي تخاصمنا خرجنا درنا، لا كانت من عند الله مرحبا بها، كانت من عند العبد الله سمح لي، لان هذه الحالة عمرنا ما وصلنا ليها. تدخلوا هاد حاجكم هاد الكلاب ديال صحاب اليوتيوب هما اللي مشكلوا الدنيا. من حدك انت نقص من كبات. انت سبحان الله العظيم حتى تهدى النفوس وكتلقاي شي كلب حاط شي تصويره ولا داير شي كلمة، فحال النهار اللي طالع اللي في فرنسا اللي كيقول لك ها هو غيطلع معايا live وحاط poste بلا عكزه وحاط هادي، ما تزيزعش ليا غيطيح لي تليفون. هذاك النهار قسما بالله المتابعين لما هذاك النهار العائلة كلها عندي في الدار باش كيرجعونا، وهو تيقول لك راه غيطلع معايا غيدير مداخله. لا حبس هو سال ال live، هو حبس هو، حنا راه جالسين في الصاله مجمعين كامل، حبس هو. طلعت واحد الشمكاره، ما نقولش الشرطية، نقول واحد الشمكاره مسالي قبه، واحد الشيطان على حبابها حتى هي، ما نقولش لكم. لا غد لي طلع هذا واحد ود حاشاكم المتابعين، واحد ود الكلبة اللي راه هذاك غندير معاه حل، لان تيهز الفيديوهات ديالي انا وامي وتيبقى يديرهم وتيبقى يهضر ويطلقنا ويعاير. فماشي انتقاد، شي انتقاد، حنا ما كنهضروش عن انتقاد. اللي بغى ينتقد ما تنعجبوكش اخويا انتقدنا ولا ما تفرجش فينا اصلا كاع، ولكن ما تعايرناش. هي هذيك قلت لكم المتابعين، الغلط اللي دار هذا ملي سمع الكلاب الضالة دايرين الفيديو هذاك، دايرين لا اللايفات وكيعاودوا كمال المتابعين، كتهدد كدير كتقول كدير. هذا اللي عندي دخلوا الفضول، دخلوا الفضول صونا عليهم على واحد الفاس مال ولا حنا غنخزنوا اصلا، ما تيخزنوا راه حق جد باباهم الكلب. سمعتوا المتابعين؟ لا راه قالت تقول كمال لاش تهدوا، ما عندناش تهديد، حنا اصلا ما كنهدوش وما كنديروش علاش نخافوا وما دايرينش علاش نخافوا، فهمتوني؟ صونا قال لي صيفط لي داك المقطع اللي كيهددني فيه كامل. هذا هو اللي كاين المتابعين، هذا هو الغلط اللي دار هذا اللي عندي. ما عادش بالو راه الكلاب ضاله خصهم غير باش يصوروا، لانهم ما عندهمش باش يصوروا. شوفوا هذا راه راجلي وبات ولادي، وهذاك راه كمال صاحب جمال خويا. شوفوا غير غلط وقع والكلاب داروا الفتنه، بغاو يمشكلوا العائله. والحمد لله كما تنقولوا حنا ديما، حنا كما تنقولوها ديما، حنا راه عائله، وجمال خويا كما هما وصحابو حنا كاملين فحال خوت، حنا فحال خوت. يعني ما تدخلوش داك النبيص بيناتنا ولا داك المشاكل او نسيب جمال قال عا كيبدا هو ال live. شوفوا المتابعين، ها المشكل اللي طرا غير كيطرا كيدير كمال ال live كيطلعوا عنده نسيب جاب قيلوش قال، نسيب قيلوش قال، نسيب قيلوش قال. هذا ملي كيبقى يتفرج في الاخرين طالقين وتيقولوا له علاش كتهدد نسيب قيلوش، علاش كتقول له، هذا كيتعصب. هذا هو المشكل اللي طرا المتابعين. حنا الحمد لله النفوس تهادات، ما كاين حتى مشاكل حتى مع شي واحد. هذا هو اللي كاين المتابعين، فالهلا يخطيكم علينا. انا خرجت في هذا الفيديو، خرجت غير نوضح لكم. اصلا هاد الفيديوهات ما كنبغيش نديرهم، ولا ما كيخليوكش تسكتي، ما كيخليكش تسكتي. دابا ملي دخل عندي هنا قال لي واحد راه غا فيكم وفي الريح. انا خليتكم كتخدموا، سكتنا خليناكم كتخدموا، قلت والله ما نجاوبهم خليهم. ولكن ما كتلقاي بنادم ولا كيسبك، ما بقيتو ولاد الكلاب باغيني لا حق مرحومه ولا حتى شي حاجه. يا ولاد الكلاب ما عرفتوا القضية فاشوش، خرجت لكم على فاشوش درتو. سبحان الله العظيم انا بعيدة من هذه القضيه، بعيدة انايا، يعني ما داخلاش فيها انايا. يعني علاش كتدخلوا؟ انا واخا ندابز مع راجلي، واخا نخرج، واخا نطلق، واخا كلشي، ملي نتوما فيكم النفسية الكلاب ما عندكم علاش غتجبدونا حنا. شوفوا فين كتدخلوا في تفركيت العش، شوفوا فين كتدخلوا كتفرحوا واو القنبوله، كيديروا لها قنبوله قريبه طيبه، حنا تنطيبوها. والتحيه لياسين القنيطري. تحية لياسين القنيطري، شكرا ليه بزاف المتابعين. مسكين الله لا يخطيه، دار واحد المبادرة الله لا يخطيه، وحق الله ود الناس، ود الناس مأصل، ماشي اللي كيزو تصاور من الفيسبوك ويقولوا قالنا خالد السي خالد، وليتي السي خالد اخويا، بقيتيش قدي، بقيتيش قدي. الناس يقولوا لك السي خالد، ها السي، ها والناس معايا. قالنا السي خالد ودانا السي خالد، وانت السربي وعلاش كتهدد السي خالد؟ ما كاين تهديد، ما كاين حتى شي حاجه، سوء تفاهم وقع، الغفور رحيم. حنا عمرنا ما غنتغايروا، عمرنا ما غنتفركتوا. صافي المتابعين، هذا هو اللي كاين. انا تنوضح للمتابعين ديالنا اللي كيبغيونا هما هذوك الكلاب، ما كاين حتى شي نقاش. وسيروا تكمشوا، سيروا شوفوا علاش ديروا اللايفات، ماشي علاش كتهدوا وانت هذا قاد براسو والاخر قاد براسو، نتوما اش جاكم؟ خلي بنتي تقول لهم، قول. شنو؟ يدخل بيه الجلدة وتفرع راسك. زيدي ما سمعوكش. هادي راه بنتي الكبيرة المتابعين، هبه. المتابعين ديالي راه كيعرفوها. شوفوا هبه مشات عند بابا قالت له خليني نهضر، يلا هضري. ما كيدخل بيه الجلدة ولا هذا مع الجلدة وتفرع على الوسخ. الله يخلي لي بابا وماما شي جلبه خصو شي عديان. شتي المتابعين التركة عندي كلها دخلت اليوتيوب كلها التركة دخلت. وهذه راها رزانه المتابعين، دخلت عليكم بالله. انا دابا نفرق بنتي على باها ولا تفرق عليا مثلا، وهو مسخه بهم وانا مسخيت بهم، وجينا لوسط اختي، وهذا هو اللي كاين. والحبس المتابعين اللي كنتعايروا به، الحبس مكتبوا الله، واللي ما خرج من الدنيا ما خرج من عقايبها، وراه كلشي والدهم من كرشه، ما تعرفوا ربي شنو يجيب ليكم. الحبس راه كاين اللي تدير 60 عام وتكتب الله عليه الحبس، راهم عيالات وفي الحبس ورجاله وفي الحبس. والتحيه للناس المساكن اللي في الحبس، الله يطلق سراحهم يا ربي، والله يفرج على كل مسجون، الله ياخذ فيكم الحق. المهم حتى لهنا المتابعين، انا اختي بغيت نوضح لكم باش ما تبقاش واحد، حيت راه انايا في الدار وهما دايرين علينا لايفات وفيديوهات، باش ما تبقاوش غالطين بانني انا رانا مع ولادي اختي ومع راجلي وهادشي اللي عطا الله اختي. غنصبروا، قطرة بقطره كيحمل الواد، شي يكمل شي، وهي غاده تلعب مول شي، هو يكملني وانا نكملو، وهي غاده على وجه وليداتنا اختي. وانا راه عندي ولدي عنده 21 عام تبارك الله، راه عندي عزري ان شاء الله يجي الوقت غادي نتزوجو، عاد غنولي انا صافي. المتابعين اختي خليو لي رايكم في التعاليق، واش عندي الحق ولا ما عنديش الحق. انا ان الله غفور رحيم، والله تيغفر المتابعين. فهاد الشيء خليو لي التعاليق ديالكم، وشكرا لكم وبسلامه عليكم، والهلا يخطيكم علينا يا احلى متابعين.